appelle le dictionnaire de données. إذا من بعد ما كنكرييو le MCC ديالنا كنحاولوا ما أمكن نديرو ce qu'on appelle un dictionnaire de données. Alors la réalisation d'un projet informatique nécessite un dictionnaire de données. Alors, c'est quoi un dictionnaire de données? Et quel est son rôle? Quel est son rôle? Voilà. Un dictionnaire de données, c'est une collection de données. Alors هي واحد المجموعة ديال لي دوني اللي غادي نتريتيهم بهذاك لو سيستème. Souvent le dictionnaire de données il est représenté par un tableau de 4 colonnes. Alors la première colonne كيكون فيها لي نون ديال لي شون باللغة العربية الحقول، يعني فين غادي يكونوا المعلومات مثلا لو نون لو برينون لادريس لو تليفون الايميل لا فوتو et ainsi de suite. Après les noms كاين هنايا في لا كولون الاخرى لو كود، ça veut dire لو كود باش غادي نيدونتيفيو هذاك لو شون في لا باز دو دوني ديالنا. هذاك لو شون خاصنا لو تيب دو دوني، واش الفابيتيك ولا الفا نيميريك ولا نيميريك بحال ستيل ديال الالغوريثميك ولا بروغراماسيون. و لا ديرنيير كولون غادي يكونوا فيها لي كومونتير تعاليق، لي كومونتير فوالا تاع تعاليق. اذا فوالا هنايا انا خصنا يعني واحد الحاجه خصنا نحترموها، وهي ان لي زيدونتيفيون خاصهم يكونوا نختارهم بعنايه فائقه وما تكونش التكرار ديال لانفورماسيون، ما يكونش الكلمات اللي متشابهين. سوبوزون بغينا نديرو لا جيستيون ديال مثلا لي زانفورماسيون الاساتذه ولي ستاجير ولا لي التلاميذ اللي كيقراو في واحد الثانويه ولا اعداديه ولا في التكوين المهني. اذا اول حاجه خاصنا لو تيتر لو نيميرو ديال ليليف، لو نيميرو خاصنا لو نون ديالو، لو برينون ديالو، l'adresse et le téléphone. إذن هنا في لو كود إذن نقدر ندير نيم، ندير نو ماشي مشكل، بري نو، ادريس باغ اكزومبل غير هكا ادريس سي دو كود، اي تليفون نقدر نكتبها بحال هذا الشكل. هذا بالنسبه لو كليون. بالنسبه لو فورنيسور مثلا الاستاذ لو فورماتور لا ميم شوز، يقدر يكون عنده حتى هو نعطيوه ان نيميرو بور ليدونتيفيي، ان نيميرو، لو نون، لو برينون ديالو، عنده حتى هو لادريس فين ساكن، اي il a un téléphone portable. Le problème qui se pose maintenant انه هاد لو نيميرو يقدر يتشابه لي مع هذا،
خاصني ندير اون ديفيرونس ما بيناتهم. هنا خصني ندير هكا نيميرو 11 هنايا لو نون دو ليليف لادريس دو ليليف هنا لو فورماتور. اذا غادي نهضر على فورماتور. اذا هنايا بحال هذا الشكل فوالا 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 اي فوالا. اذا بوغ فيغ لا ديفيرونس ما بيناتهم انا استعملت هذا لو مو. اذا هنا مادام انني كنهضر على ليليف نقدر نزيد هنا الاو في لو كود باش نعرف بلي انني راني كنتعامل مع لي دوني ديال ليليف. نجي هنا عند لو نيميرو الو نيم اف لو نون اف لو برينون اف l'adresse ديال لو فورماتور et le téléphone ديال لو فورماتور. شنو هو لو تيب دو دوني اللي غادي يكون عليه لو نيميرو ديال ليليف؟ غادي يكون نيميريك. اذا نيميريك. لو نون ديالو سي alphabétique. alors automatiquement le reste c'est alphabétique et alphabétique. voilà et voilà. اذا لا ميم شوز بالنسبه لهادو اللي لتحت غادي يكونوا جو كرو سي لا ميم شوز لان نفس الطريقه نيميريك الفابيتيك. فوالا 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 ها هي فوالا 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 فوالا. هنا نصغروا شويه الكتابه بحال هذا الشكل اي فوالا سي بون. هنا نيميريك كتبتها شويه غلط اون فرونسي. اذا بقات لنا هنا تيب دو دوني نيميريك ولكن لا لونغور ديال داك لو كاركتير. اذا هذا غادي تكون دو تيب انتيغر غادي تكون دو تيب اونتي باش ما تاخذش بزاف ديال لي اسباس في لا ميموار ولا في ليسباس ديسك. الو الفابيتيك الماكسيموم ديال لي كاركتير نقولوا 25. الو لا ميم شوز في لو برينون 25. هذا عاود لو نون ديال لو تليفون نمشيو لادريس تقدر تكون فيها 125 لان غتكون واحد الكلمه اللي طويله. لو تليفون الماكسيموم 10 ديال الاعداد. الا كنا او فورما ناسيونال او فورما انترناسيونال يقدروا يكونوا بلس 33 ولا بلس 49 وحسبوا شحال كاين من نيميرو على حساب لي بيي اللي كاين. هذا غادي يكون دو تيب انتيغر ما عندوش ان لونغور اللي غنحسبوه بالاخر. هنا غادي نقولوا لادريس ديال الفورماتور 125 كاركتير و لو تليفون حتى هو سي دي كاركتير. لي كومونتير اون بو فير دي كومونتير. إذن هذا هو لو ديكسيونير دو دوني. لو ديكسيونير